ابني، جواريب ايمن حسين وين؟ سيدي، انا ما بقت جواريب، انا استعاريتها بس استعاريتها. لا بقتها. الجواريب وين؟ خلصني. سيدي، انا جايك الحكي، احنا كنا وراهم نركض بالسياره، هم هاي السياره مكشوفه، طلعوا من ساحه الحريه، هم ركضوا، جاي اركض وراه انا ايمن، ما صاحبي صديقي، جاي اركض وراه. وبعد الصالنصه مال السياره صارت بوجهي، والسايق ما مبدل دهن، وكانت تقب العطاره كلها بوجهي. انا باوعي اجتني العطسه. بابا ايش عليه بالعطسه؟ انا طبيب اني. الجواريب وين؟ جواريب اريد اليمنى، نوب اليمنى. اتشو ارد اعطس، وكان مباشرة باوعت منه بيش اعطس، ايمن ما ادري رجله من السياره، جاي اعت رجله اقول له ايمن حبيب قلبي، وكان عدت الجواريب، عطست بعد، قلت اضم الجواريب للعطسه الجايه. وانت ما لقيت غير جواريب ايمن تمسح بيها؟ ذول اليمه كلهم ما لابسين جواريب. ايش علي بيهم انا ذول؟ انا ايمن اهم شيء عندي. وش اسوي؟ ما عندي شيء احكي بيه، العفو، ما عندي شيء امسح بيه، قلت خل اجيب امسح بيها وضامها للعطسه الثانيه، والله ما هي شوي هسه تجيني العطسه. ولك فضني فضني، ولك بابا هاي تاهلنا بيه، الجواريب ما لها علاقه، كنا نغلط عادي. شو؟ جيبها جيبها. ليش اخذتها؟ بيها امسح هسه. عمي بابا ما لها علاقه، ما لها علاقه، شو طلع برا؟ امشي، اذا ما جبت لك اليسرى الثاني. ايمن.